صباحو guys، اليوم حلقتنا هدفها واحد بس، انه ننزل من الاوتيل نشتري قنينة نبيد بهامبورغ، فخلينا نروح نشوف شو بصير. ولعانة بهامبورغ ما بعرف شو القصة، في كثير اصوات. نازل اشتري قنينة نبيد، انا بعرف لازم اوقفهم الحركات. ضروري وقف شرب، ضروري وقف شرب. عروس. تستاهل. انتو شو رايكم؟ تستاهل؟